Bonjour et soyez les bienvenus. اليوم راح نشوفوا مراجعة للمحور الأول للمشروع الأول طبعا projet 1 séquence 1. بالنسبة للأسئلة اللي رايحة تطرح ولا المواضيع اللي رايحة تطرح عليها أسئلة كما شفنا في الكتاب مضمون المحور الأول. Donc عندنا les mots de la même famille, le vocabulaire de l'argumentation, la subordonnée relative, l'imparfait محذوف راح نشوفوا le présent في مكانه مادام le présent قريناه عدة سنوات يعني. وعندنا rédiger l'introduction de la conclusion et la conclusion d'un texte argumentatif يعني كتابة مقدمة ونهاية للنص الحجاجي. بالنسبة لهذا الموضوع الأخير راني حطيت لكم لا فيديو تقدروا ترجعوا ليها. شوفوا الأسئلة اللي ممكن نصادفوها في الفرض هذا. أول سؤال relève du texte le thème ولا la thèse ولا les connecteurs ولا les arguments، ويقدر يقولهم لك كامل في سؤال واحد. يقول لك relève du texte le thème la thèse les connecteurs et les arguments، ولا يعطيك جدول يقول لك complète le tableau suivant le thème, la thèse, l'introduction, la conclusion, les arguments, etc. احنا قرينا le vocabulaire اللي عنده علاقة مع le texte argumentatif، يعني لازمنا نعرفوا هذوك المصطلحات هكذا كي يسألونا عليهم نقدروا نعرفوا نجاوبوا. المصطلحات اللي هي جاءت في هذا الجدول le thème هو الموضوع، لا تيز هي الرأي المدافع عنه، لا في ولا لوبينيون ولا المهم ليدي ديفوندو الفكرة المدافع عنها إلى آخره. عندنا الانترودكسيون اللي هي مقدمة، لا كونكلوزيون هي الخاتمة، وعندنا لي زارغيمون هي الحجج، وقادر يقول لك لي زيكزامبل، قادر يقول لك لي كونيكتور، يعني كل الكلمات اللي عندها علاقة مع النص الحجاجي يعني اتوقعوا انها تكون في الأسئلة. على هذا لازم نعرفوهم. نعاود انا باختصار شديد. عندنا لو تام اللي هو الموضوع هذا عادة نلقاوه في العنوان، ولا ما لقيناش واذا لقينا النص بدون عنوان راح نلقاوه في المقدمة. لو تام اي لا تيز دائما يكونوا في الانترودكسيون يعني بداية الموضوع. هنايا لو تام بالنسبة للسنة الرابعة متوسط في المحور الأول قرينا لا ديسكريبسيون دان ليو ولا دون ريجيون، يعني الموضوع ما رايحش يخرج عن اسم مدينة أو اسم مكان، إذا مباشرة نهز اسم المدينة أو اسم المكان اللي رايحين نتحدثوا عليه في النص نحطوه هنا. لا تيز هي الفكرة تاع الكاتب، يعني رأيه في هذه المنطقة ولا رأيه في هذا المكان. عندنا لا تيز دايما نلقاوها بعد لو تام. أنا نجي مثلا نقول كمثال نعطيكم مثال بجاية sans doute Béjaïa est l'une des plus belles villes en Algérie. مثال بجاية واحدة بدون شك هي واحدة من المدن الجميلة في الجزائر. هنا يعلم من تكلمنا لو تام تكلمنا على بجاية، واش قلنا رأي الكاتب قال بأنها واحدة من أجمل المدن التي تقع في الجزائر. الانترودكسيون هذه الانترودكسيون هي المقدمة تاع النص. حنا المقدمة نعرفوها بالبياض، أول بياض إلى آخر نقطة قبل البياض الثاني لا لينيا هذيك لانترودكسيون. لا كونكلوزيون اللي نلقاوها في الاخر طبعا رايحه تبدا في بعض الاحيان ما نلقاوش هذا واش راح نقول لي كونيكتور تاع لا كونكلوزيون. قادر نلقى اون غيز اون ديفينيتيف اون ريزومي الى اخره، كلمات اللي تبين باللي هذه هي النهايه تاع الموضوع زائد البياض. عندنا لي زارغيمون، هادو لي زارغيمون دايما يجوا بعد لي كونيكتور. لي كونيكتور هادوك نعرفوهم دابور انسويت بوي انفان. عندنا
اون بلوس الى اخره. مجموعه كبيره شفناها في الدروس، تقدروا ترجعوا ليها. طبعا انا باش ما تجيش لا فيديو طويله بزاف راني ديجا نسرع في الكلام، وثانيا باش نكمل جميع المواضيع اللي تخص المحور الاول. بون خلصنا من الجدول. لي زارغومون قلنا تبدا بلي كونيكتور، يعني مباشره نروح. اذا لقيت دابور نبدا من دابور حتى للنقطه، اذا لقيت انسويت كيف نبدا من انسويت حتى للنقطه. هذه كيقول لنا لي زارغومون. اذا قال لك استخرج لي كونيكتور راح تكتب فقط دابور انسويت بوي اونفان الى اخره اللي كاينين في النص. بالنسبه للسؤال اللي يخص غي او فو، هنايا الجمله لازم ندرسها مليح. في بعض الاحيان يحط لنا البياج، يا اما يجيب لنا اداه النفي في الجمله وفي النص ما فيهاش النفي وحنا ما ننتبهوش. ننتبهوا جيدا، ادوات النفي راهي تعكس الجمله. لا فراز ديكلاراتيف تولي نيجاتيف، كانت انفورماتيف تصبح نيجاتيف، يعني رانا في الضد. اذا انتبهوا جيدا. اثنين، في بعض الاحيان في النص في الجمله اللي يقترحها لك يعطي لك الضد تاع كلمه كانت في النص. مثلا يقول لك ناسيونال، هي ناسيونال في النص، ومن بعد في السؤال يقول لك مونديال، ومن بعد نتوما تشوفوا الجمله كامل هي نفسها ولكن ما عندكش، ما تعرفش المعنى تاع كلمه مونديال وناسيونال، تروح تكتب جوست. باغ كونطخ هي راهي فو. علاش؟ باسكو مونديال راهي عكسها ناسيونال. مونديال عالميه، ناسيونال وطنيه. اثنين. ثلاثه، في بعض الاحيان يجيب لك هذوك لي كونترير اللي فيهم ان بريفيكس، انت ما تنتبهش، تشوف غير للنهايه تاع الكلمه. مثلا هي في النص يقول لك مثال لا كابيلي اي كونو بار سي بو بيزاج اكزامبل، ومن بعد في الجمله اللي يعطيها لك يكتب لك انكونو، وانتيا راك لاحظت باللي كوني بصح ما انتبهتش لو بريفيكس. دونك هنا لازمني ناكد مليح على الجمله، نقرا الجمله جيدا ونشوف التشكيله تاعها جيدا. هل هناك اضافات؟ هل هناك عكس؟ هل هناك اختلاف في المعنى؟ الضد هل هو شرح للكلمه؟ على هذه لازمنا نحفظوا المعاني لي سينونيم اي لي زونتونيم تاني. بون عندنا في بعض الأحيان يقول لك ألي سيدويزونت، ألي سيدويزونت، ويجيب لك في النص ما يجيب لكش سيدويزونت، يجيبها لك فاسينونت. مثال أنت ما تعرفش المعنى رايح ترتبك، بصح كي تحفظ المعنى تاع الكلمات متأكد بلي الإجابة صحيحة. نروحوا للسؤال الرابع. عندنا لا بروبوزيسيون لي مو دو لا ميم فامي، الكلمات من نفس العائلة. يقول لك الأسئلة ما رايحش يعني تبعد بعيد على هذا السؤال. ممكن يقول لك trouve dans le texte un mot de la même famille que، ويعطيك كلمة، أو يقول لك donne un mot de la même famille que، ولا يقول لك relève du texte، استخرج من النص مجموعة كلمات تنتمي إلى نفس العائلة. احنا لي مو دو لا ميم فامي نعرفوهم من لو راديكال، كي يكون عندهم لو ميم راديكال هادوك نقولوا باللي هادو لي مو راهم ينتموا إلى عائلة واحدة. نعطيكم ان اكزامبل. توريست، توريستيك، توريزم. بون هنا عندنا توريست، توريستيك، توريزم. شوفوا البداية عندنا لو راديكال هنايا توريست، وهنا توريست، وهنا توريس. كاين تشابه في الكلمات، اذا هنايا راهي تنتمي الى نفس العائله باردون. لي توريست هما السواح، توريستيك السياحيه، توريسم السياحه. نشوفوا لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. يقول لك الاسئله رايحه تكون ريليف دو تكست اون بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. بون احنا لازمنا نعرفوا شنو هي لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. هي كما شفنا في الدروس السابقه هي elle est très importante ولا elle joue un rôle très important dans le texte descriptif. puisque احنا رانا نقراو في النصوص الوصفيه دونك لازم علينا
نلقاو une proposition subordonnée relative. Bon, علاش لازم علينا parce que elle permet de préciser les caractéristiques d'un lieu. هي اللي توضح لنا مميزات منطقة ما. ولكن ما نقولوا elle enrichit la description. tourner ولا تثري الوصف. ديجا في السنة الثالثة شفنا باللي هي عبارة عن expansion d'un nom. عبارة عن تمديد للاسم أو un groupe nominal ولا un pronom. يعني قبلها رايحة نلقى اسم أو مجموعة اسمية أو ضمير. هذه la proposition subordonnée relative تبدأ elle est introduite par des pronoms relatifs بضمائر. وشنو هما الضمائر اللي يبينونا باللي هذه proposition subordonnée relative؟ عندنا qui, que, dont, où, lequel, etc. هادو لازم يتحفظوا باش كي يقول لي استخرج من النص نعرف كيفاش نخرجهم. انا نشوفوا هنايا كمثال عندنا في انتروداكسيون برك صغيره نشوفوا كمثال une proposition subordonnée relative الى فيها de toutes les villes côtières que j'ai visitées je dois dire que la ville d'Oran était et reste ma préférée. يعني من بين يعني المدن الساحليه التي زرتها سأعترف أن مدينة وهران كانت وستبقى المفضلة عندي. Elle est nommée la radieuse تسمى الباهية car les atouts dont elle dispose en font certainement une destination touristique par excellence. يعني بسبب الميزات ولا المميزات التي تمتلكها فهي بكل تأكيد الوجهة السياحية بامتياز. دونك هنايا عندنا le pronom relatif عندنا dont elle dispose ont certainement une destination touristique par excellence. هذه la proposition subordonnée relative. واش جا قبلها؟ جا l'antécédent les atouts يعني كل المميزات التي تمتلكها. هذه la proposition subordonnée relative complète ولا توضح تعطينا توضيح تكمل هذا لو نون. هذا لو نون قلنا نسموه l'antécédent. باغ كونطخ لو كان نروحوا كاين بعض التلاميذ حفظوا غير كو يقول لك كي نلقى كو نهزها سي لا بروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف. بون هنايا de toutes les villes côtières. Bon, هنا هذه normal. Je dois dire que la ville d'Oran. هنا يقول لك عندي que نهز هذه هي la proposition subordonnée relative. Attention, هذه ماهيش une proposition subordonnée relative. هذه elle est complétive parce que اللي جا قبلها ماهوش اسم راهو فعل. Je dois dire يجب علي ولا يجب أن أعترف. دونك لازمنا ننتبه جيدا. إذا لقيت que ننتبه جيدا إلى الاسم الذي جاء قبلها. إذا كان اسما فهي proposition subordonnée relative. إذا كان فعل ماهيش proposition subordonnée relative. نروحو نرجعو دركا لا بون بالنسبة للأسئلة اللي يطرحوا على proposition subordonnée relative. قلنا أولا استخرج من النص relève du texte une proposition subordonnée relative et encadre l'antécédent. ولا في بعض الأحيان يعطي لك جملة ويقول لك quel est le rapport exprimé dans cette phrase ولا يعطيك relève du texte. أيضا يقدر يمدلك les adjectifs. يقول لك relève du texte un adjectif ولا deux adjectifs etc. ولا un complément du nom parce que هادو كامل يدخلوا في l'expansion du nom. Donc لازمنا نراجعوا les adjectifs يجوا بعد le verbe être avant le nom ولا بعد le nom etc. Complément du nom هو deux noms qui sont séparés par une préposition. مثلا de ولا a ولا o etc. نروحوا اللي بعده cinquième. La conjugaison راح تكون bien sûr au présent puisque l'imparfait محذوف. نعطيكم هنا كمثال. La Kabylie vous incite à monter vers le sommet et vous offrir
des sites d'une beauté rare et vous séduire par le charme de ce lieu féerique. هنا رايحين نصرفوا الافعال بين قوسين وننتبهوا دائما للفاعل. هنا ماشي الفاعل فو، الفاعل هو لا كابيلي. لا كابيلي هي اللي يعني تجذبنا باش نصعدوا الى قمم الجبال. هنايا لا كابيلي رايحه نعوضها بال، دونك رايحه نصرف انسيت. elle vous incite، نحي او نحط الاو à monter vers le sommet et vous نفس الشيء offrir. شكون اللي يهدينا مواقع الجمال؟ هي لا كابيلي اللي تهدينا. دونك elle nous offre نحي اي نحط الاو des sites d'une beauté rare et vous séduire. هنا ترجع هذا c'est le troisième groupe séduit par le charme de ce lieu féerique. ما ننساوش نحفظوا لو فيرب être et avoir، هادو مهمين جدا au présent. وعندنا لي كاب بارتيكولير، مثلا الافعال اللي يخلصوا بالجي ولا بالسي ننتبهوا هنايا مع الجي كيعود الفعل اذا يتصرف مع نو و فو نورمال نحي او ار نو مع نو و فو راح نحذف او ار ونحط او ان اس. يعني قبل ما نحط او ان اس لازمني نزيد الاو باش ما نقراهاش نو مونغو. نفس الشيء مع فو non, vous mangez, c'est bon, c'est normal. مع je mange eux, tu manges eux, s, il ou elle mange eux. Nous mangeons, نركزوا على nous, نحط e, o, n, s. Vous mangez, ez, il ou elle mange, e, n, t. هنا les verbes on sait, كيف je commence, tu commences, es, il ou elle commence, eux. Nous commençons, مع nous, ما ننساش la sidi. قبل السي نحط لا سيدي، وهنا بعد الجي نحط الاو اون اس. هذه مع نو فقط. اذا التغيرات ماشي كيما لامبارفي. مع لامبارفي نو و فو في لو بريزون غير نو نحطو او ان اس. مع لي فيرب اون سي نحط لا سيدي او ان اس. نشوفوا لا كونجوغيزون سي بون. هذه هي نورمالمون هذه هي. اذا شفنا هذه الفقره المقدمه لانتروداكسيون مثلا نحاولوا نطبقوا نستخرجوا لو تام على من كان يحكي لو تام على اورون وهران. لا تيز واش قال عليها؟ قال une destination touristique par excellence، هي وجهه سياحيه بامتياز. الانتروداكسيون هي هذه كامل. لا كونكلوزيون ما كانش هنا لا كونكلوزيون، المهم اخر فقره في النص. لي زارغومون رايحين نلقاهم في لو ديفلوبمون في الجزء الثاني. ميرسي دو مافوار écouté. à la prochaine.